السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي يكون فيديو جديد على قناة أفكار المجاهد. إذا كنتي أول مرة كتشاهد الفيديو ديالي كنتمنى تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد، وتخلي شي تعليق اللي دعمنا ويشجعنا. بحال دائما فيديو اليوم ندير هاد الكوزينة هادي، نوريكم الطريقة كيفاش زلجنا لها الحيوط ديالها. من بعد ما نزلت لكم الفيديو الاولاني ديال كيفاش عدلنا البوطاجي، كيفاش سقفنا البوطاجي هذا، كيفاش عملنا اللوح والزليج وفرشنا الزليج كيف ما كتشوفوا باش يجي مزلج تم يعني من السقف ديالو. اليوم غنوريكم كيفاش زلجنا الحيوط، خليكم مع الفيديو. مرحبا بكم من جديد. اليوم ان شاء الله ربي نشرح لكم الطريقه كيفاش زلجنا هاد الحيوط ديال الكوزينه هادي. كوزينه هاد الفيلا اللي غيكون كوزينه امريكان، يعني غتكون مفتوحه على صالامونجي. بالنسبه للفيديو اللي نزلنا قبل هذا كان ديال بناء البوطاجي هادي، هاد اللورنيه هادي كيفاش بنيناها، كيفاش سقفناها وفرشنا الزليج والحديد ديالها، كيفاش درنا الضاله. اليوم كما هذا الفيديو هذا غيكون ديال الزليج ديال الحيوط. الزليج بيض فيه 25 سنتيم على 50 سنتيم. كيجي فيه الديكور فحال ديال الديكور ديال لاجون مبني، يعني كيجي فيه الديكور فحال ديال لاجون مبني. زيج ديال اسبانيا فيه كاليتي وكيعطي الديكور واعر وبيض كامل كما شفتو معايا. من بعد ما سقنا الرجله ديالنا كوزينه، بدينا كنلصقو الزليج. الزليج واعر بزاف، يعني كيعطي الديكور واعر بالنسبه للكوزينات والكولوارات، يعني فيما درتيه فيه الديكور ديال البني. الزليج بيض يعني كيجي مفتوح، اي حاجه درتي بالنسبه للبلاكارات ولا الرخامه ديال اللورنيه، اي لون عملتيها كيجي معاها. يعني كيكون عندك اللون بيض كدير اي كولور كيتفتح، ما يعني مكيكونش عندك مشكل في الرخامه ولا في بلاكارات ولا في البيبان. يعني اي لون عملتيه كيجي مع البيض. وديما ملي كيكون عندك اللون مفتوح كيعطي الديكور واعر، وكتكون ديما بلاصه ضاويه. يعني واخا السيد عندو زوج سراجم في الكوزينه، زوج سراجم كبارين، يعني هو عامل الزليج بيض والزليج ضاوي. كاين اخر كتبان عندو الدوشه ضيقه ومسلسه، هو كيزيد يعمل لها الزليج غامق، يعني كتزيد تسلس. هذا فكره واعره بالنسبه للناس اللي عندهم الضيق ولا اي بلاصه بغاو يزلجوها. دايما يختاروا الزليج يكون اللون مفتوح، دايما يعتمدوا على الالوان المفتوحه باش ما تغمقش وما يطلعلكش في راسك. ملي كيكون اللون مفتوح كيعطي الديكور واعر. وهو دابا موضه ديال السامبل ديال الحسبي، يعني هو اللي داير، هو اللي موضه دابا. بالنسبه لهاد الزليج هذا كيجي واعر وكيعطي الديكور واعر بزاف، كيف ما كتشوفوا فيه الديكور واعر بزاف. وهاد زيج ديال اسبانيا كيكون كاليتي، كيكون فيه الجودة، كيكون ساهل الخدمة بالنسبة للمعلم ولا حتى مول الدار. كيجي الزليج واعر، الخونطات ديالو كيطلعو معاوطين، يعني كيجي الزليج واعر صراحة الله. واخا غالي شويش ولكن ماشي خسارة، الانسان كيشقى يعمل حاجة مزيانة ومن الحاجة اللي ما كطلعش في الراس. يعني الانسان يصلح واحد المرة وحدة، ميبقاش دابا يدور ساعة يصلح ويعاود. احسن يشري الزليج مزيان، يعني اللي عنده الامكانيات كيفاش يشري الزليج مزيان يعني ديال اسبانيا. اللي ما عندوش الاحسن العود وما صعيبه والاصلاح كيدي اليد كتر من البني. الاحسن العود ماشي ساهل باش تصلح الدار في هذا الزمان هذا، كلشي غالي.
الإنسان دايما يمشي على قد جهده، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. بالنسبة لهاد البلاصة هادي غتكون مزلجة حدا اللورنية، يعني مع الدورة ديال اللورنية عندنا فيها 60 سنتيم خارجة، يعني تا الزليج غيكون حدو 60 سنتيم، واللي باقي غيكمل غير بالصباغة، يعني غيتصبغ مع البلاصة اللي فيها سالامونجي اللي تكون كودر واحد ولون واحد. والزليج غيكدو هاد البلاصة هادي كيفما كتشوفو معايا. البلاصة خلينا البلاصة ديال ماكينة القشوع غتكون تما فديك البلاصة هاديك. الزليج فيه الديكور واعر بزاف صراحة الله، الزليج مطلوب هذا، يمكنلك تخدمو في الكولوار، في الكوزينة، في أي بلاصة. الزليج مفتوح وفيه الديكور واعر بزاف، كيعطي الديكور واعر. كنتمنى هاد الفيديوز اللي كنعمل لكم تستافدو منهم، يكونوا كيعجبوكم وكيفيدوكم، هذا هو المهم. كنتمنى يكونوا عند حسن الظن ديالكم، ولا لي حشمنا يا ربي. كما شفتو ملي كملنا هاد الجهة هادي بدينا في جهة أخرى، نزيد دوك الزليجات اللي باقينا جوج باش نكملو نوصلو للسقف، يعني البلافون مخدوم غنوصلو على سقف الزليج مع البلافون، من بعد نعدلو الماستيك ديالو غيجي مشروك ان شاء الله. كما كتشوفو الزليج رائع صراحة الله، فيه الديكور واعر، يعني اللون اللي ما يطلعلكش في راسك وما تكرهوش شي مرة. بالنسبة للناس اللي باقي ما عملوش القبس، من احسن تيقوز الزليج، وحتى اذا دارو البلافون يعني خليو موطاد واحد كورنيزه صغيره اللي كدوز في الاخرين باش كتغطي ديك العيب ديال السقوف وديال كتنزل فوق الزليج، الا كان شي عاوج ولا شي حاجه كتلفو ما كتبقاش، يعني كيجي الخدمه احسن من تعدل القبس تعدل الزليج. يعني كان يعني خصك تقطع الزليج لاصق اولا تجيبو لاصق مع البلافون، يعني متخليش يخوى مره. ولكن اذا كان الزليج تخدم هو الاولاني عاد خدمتي القبس، يعني كيجي داكشي مدفون مغطي ما كيبانشي، احسن تيقوز الزليج. من بعد ما سالينا الكوزينه ديالنا وعندنا الماستيك ديالها، هذا هو الشكل النهائي ديالها بهاد الطريقه. هنا في هاد البلاصه هادي غتكون الطابله هنا في الوسط، يكون واحد الموبل وعليه الرخامه تا هو بحال الرخامه اللي غتكون فوق البوطاجي. هنا غتكون كوزينه امريكان، كتكون الطابله ديالها هنايا، يعني كتكون كوزينه امريكان معروفه. فهاد البلاصه هادي اللي كنصور فيها راه نزلت لكم فيديو الارضيه ديال الباركي كيفاش خدمتو، يعني وريت لكم حتى البلاصه ديال سالامونجي والطواليت ديال هاد الفيلا والدوشه ديال هاد الفيلا كاملين نزلت الفيديو ديالهم في القناه. والباركي ديال الطبقه الثانيه كيف ما كتشوفو الزليج ديال تحت اللورنيه حتى هو داير بحال الخشب، فيه الديكور واعر، والزليج درنا في السقف ديال اللورنيه اللي فرشنا ملي كنا كنخدمو بوطاجي، يعني تا هو الزليج بيض وكاين لي كري مخلط، يعني تا هو فيه الديكور واعر. بلاصه ديال الماكينه ديال القشوع حتى هي، بلاصه ديال لابابو خليناها هنايا حتى السرجم. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الكوزينه، باقي لنا غير الرخامه ان شاء الله ملي نكون على السقا ان شاء الله ننزل لكم فيديو ديالها حتى هي. البلاصه انا حديناها في هاد البلاصه على حساب العبار د اللورنيه، وهاد البلاصه تبقى كامله كيف ما قلت لكم ديال الصباغه. بعد ما عملنا الماستيك الزليج بان وعطى الديكور واعر كيف ما كتشوفوا معايا، الديكور واعر في هاد الزليج هذا. الزليج كيف ما قلت لكم زليج مطلوب، وكتخدمو في بلايص اللي بغيتي، تخدمو في البالكوس في الحيوط د البالكوس، تقدر تخدمو في الكولوار، تخدمو في كوزينه، في الدوتشا، يعني الزليج واعر وفيه الديكور واعر وحسبي وفيه هاديك الخطوط بحال البني ديال لاجور، وعاد اللون مفتوح، واي حاجه لصقتيها معاه بالنسبه للبلاكارات ولا الرخامه، يعني اي كودر خدمتيه معاه راه غيعطيك
يعني سواء رخامة كحلة ولا من غير كحلة، أي لون المهم خدمتيه غتعطيك واحد التفتح مع هاد اللون هذا الأبيض. كيما شفتو الزليج فيه الديكور واعر، فيه الديكور ماشي عادي. ودائما كنوصيكم واي فيديو نزلتو ديال الزليج سواء ديال الدوتشات و ديال الكوزينات ولا في اي بلاصه، كننصحكم دائما في الفيديوز بان اللي بغا يخدم الزليج من احسن يعمل الزليج مفتوح. الزليج مفتوح ما كيطلعش في الراس، يعني كيجي بلاصه ضاويه بالنسبه للدوتشه. واخا تكون الدوتشه صغيره ولا عملتي لها الزليج مفتوح عرفتي كيفاش تخدمو، راه يبان الدوتشه كبيره وعاد ضوة. احسن ديك الزليج مغموق، يعني الالوان مغلوقه كتغمق كطلع لك فراسك الحاجه دغيا تقدر تزولو. يعني اول فرصه جاتك باش تقدر تعاودو راه غتعاودو، ما تفكرش. يعني من الاحسن الانسان يصلح مره واحده ويخسر مره واحده قبل ما يعمل حاجه. يفكر مع راسو يختار الالوان على خاطرو، ما يجربش. يعني يمشي يشوف الالوان على خاطرو، يشوف ويسقسي بلاتي عليه حتى يجبر له اللي خصو ولا اللي ما عندهمش عليه. كما شفتو معايا الكوزينه جات واعره، جات غزاله ومضويه. هنايا علاش مع السارجون غتكون بلاصه ديال النبيره، ومن تما غتبدا سالامونجي. يعني بلاصه ديال سالامونجي غتكون كامله مصبوغه، غتكون كامله صباغه، غتكون غير موطع النبيره مع هاد الحيط الابيض الصغيور ديال اللورنيه. يعني منها غتكون من تما تبدا. يكون الطابله عندنا في هاد البلاصه الارضيه هادي، في هاد البلاصه هادي بالضبط اللي كتبان لكم. وفي هاد الزليج هذا بالضبط هنا تكون الطابلة ديال سالامونجي. هنا عندنا الزليج معكوس اللي في الكوزينة ماشي طويل، ياخد العك ديالو. تكون دخلوا الفيديو اللي ديال الارضيه ديال الكوزينه باش تفهموا اكثر. كنتمنى الفيديو اليوم يعجبكم وتستافدوا منه. تحياتي ليكم كاملين، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.